ده بريكاردايتس عموما. فاذا هنا شفنا البي مثلا هنا للكيو ار اس، فنحسب عدد المربعات الصغيرة من بداية البي للكيو ار اس. هنا تقريبا هنا شوية هيكون في prolongation بي ار interval، لانه هي النورمال ان هي من 3 ل5. اذا اقل من 3 هتكون short، اذا اكتر من 5 هتكون prolonged. فهي اذا اكتر من 5 يعني هنا تقريبا اكتر من 5 مربعات. اذا هنا من البي للكيو ار اس المربعات الصغيرة هنا اكتر من 5. هنا في first degree heart block برضو مع البريكاردايتس. ده يمشي اكتر مع الكريتيريا بتاعت الروماتيك فيفر، ما يعني اللي هو فيه first degree heart block وبريكاردايتس. طيب ده بس prolongation للبي ار interval. يعني لما نيجي هنا نحسب من بداية البي لحد الكيو ار اس هيكون prolonged اكتر من 5 مربعات صغيرة. فنشوف اللي بعدها نفس الشيء برضو، مثلا اذا هنا مثلا 7 مربعات هنا يكون 7 مربعات، هنا 7 مربعات كده. فده first degree heart block، وكل بي وراها كيو ار اس ديت بي، وراها كيو ار اس بي، وراها كيو ار اس دي تي، طبعا دي بي وراها كيو ار اس تي بي، وراها كيو ار اس تي بي، وراها كيو ار اس تي. فده first degree heart block. هنا مثلا نروح اللونج ستريب. دي لونج ستريب اسم V5 مختلفة عن اللونج ستريب 2 اللي احنا كنا بنشوفها. ده regular والريزم الريجولار ريزم الريت تقريبا 300 من 500 يعني تقريبا 100 أقل من 100 بشوية. البي ويف كيو ار اس از نارو، وده تي ويف. نيجي نشوف الويفز في كل الليدز، هو ده اللي احنا المفروض نعمله. نشوف هنا البي والكيو ار اس والتي شفناهم زي كده. فلما نيجي نشوف ليد 1 ليد 2 ليد 3 ممكن نشوف كمان الاكسس. اذا حابين نشوف الاكسس دلوقتي جدا سهل. شوفوا ليد 1 و AVF المفروض ان هما الاتنين فيهم ال QRS is positive، هنا يكون positive وهنا positive. لو ده positive وده negative يعني الاتنين ما بيبصوش على بعض leaving left axis deviation. لو ده negative لتحت هيكون، وده positive باصين على بعض فوق، يعني ده تحت وده فوق باصين على بعض reaching، هيكون right axis deviation. لو هما الاتنين negative ده extreme deviation. فده الاكسس جدا سهل اذا حابين نشوفه. والهايبرتروفي نفس الشيء مرة سهل برضو. نشوف هنا في V1 والV5. لا هي الهايبرتروفي في واحدة تانية، لانه هنا في abnormality اصلا في V1. الR progression اللي كنا بنقول عليه انه الR wave المفروض صغيرة في V1 صح، الS اكبر منها. هنا في abnormal انه الR wave كبيرة في V1 اكبر من الS، فده تعتبر نسميها tall R wave. فدي ممكن تكون posterior MI خصوصا لو معاها ST depression في الانتيريور ليدز. فنقوم نعمل posterior ECG، هو ده اصلا المفروض ان احنا نعمله posterior ECG. هنشوف فيه ST elevation اذا عملنا البوستيريور، او ممكن يكون right bundle branch block اذا ال QRS ده wide اكتر من 3 مربعات. ممكن يكون حاجات تانية زي هنا في differential diagnosis right ventricular hypertrophy. once ان في hypertrophy فبيكبر. هو اساسا ال ECG زي ما قلنا ان هو لحظة ان هو ماشي كده horizontal ده time، ده اللي فوق الامبليتيود يعني vertical الامبليتيود، يعني قد ايه دي قوة الضربة هنا. فاذا في hypertrophy ده هيكبر زي ما هنشوف في الهايبرتروفي انه ده اللي فوق هيكون الامبليتيود اعلى، عدد المربعات افقيا رأسيا عدد المربعات رأسيا او عموديا يكون اعلى، يكون هايبرتروفي right bundle branch block زي ما قلت posterior MI. وولف باركنسون وايت ده اللي هو accessory pathway between الاتريوم والفنتريكل. انه المفروض ان الاي في نود هي الحاجه الوحيده اللي بتربط الاتريوم بالفنتريكل الكتريكلي، يعني انه الامبلسز المفروض تعدي على الاي في نود الاول، اي حاجه تانية المفروض ما توصلش. لكن هنا بيكون في accessory pathway يوصل ما بين الاتريوم والفنتريكل، فالامبلسز تعدي من عليه.
ده مشكلته في الاتريال فيبريليشن، انه المفروض الاي في نود بتاخر الامبلس شويه، في حاجه نورمال اسمها اي في ديلي، لكن الاكسسوري باسواي ده لا ما بيعملش كده، فكل الامبلسز تعدي. في الاتريال فيبريليشن المهم نحسب الفنتريكولار ريت، لانه هو ممكن يكون فيه تاكيكارديا، ممكن يكون نورمال ريت. ف لان مش كل الامبلسز بتعدي الاتريال فيبريليشن. الاتريال ريت نفسه بيكون ممكن فوق 300، لكن مش كل 300 دول بيعدوا للفنتركل. الفنتركل ممكن يكون نورمال اصلا اقل من 100، او ممكن يكون اعلى من 100 ويكون مثلا 150. فمش كل دي الامبلسز بتعدي. احنا طبعا بنشوف في الاي سي جي هو الفنتريكولار ريت، بنشوف الاتريال ريت في البي ويف، لكن في الاتريال فيبريليشن مفيش بي ويف اصلا عشان نشوف الاتريال ريت. ف الامبلسز دي كلها لو عدت ده الشخص يدخل في فنتريكولار فيبريليشن ويموت. فهي مشكلتهم دول انه الاي في نود هي ما بتعديش كل الامبلسز، بتعدي بس شويه، فده في الطبيعي انه الريت ما بيكونش قد كده عالي حتى لو في تاكيكارديا. لكن دول عندهم اكسسوري باسواي بيعدي، فمش كل الامبلسز بتعدي على الاي في نود، تتاخر، فممكن هم يديفلوب ventricular fibrillation منها. فكونترا انديكيتد ان احنا نعطيهم الريت كنترول الطبيعي اللي احنا بنعطيه في الاتريال فيبريليشن، اللي هم البيتا بلوكر والكالسيوم شانل بلوكر، ما بنعطيهم عشان هيقفلوا الاي في نود، فالامبلسز هتعدي بزياده في الاكسسوري باسواي، فهي develop ventricular fibrillation. دول عادة نرجع لهم الريزم للنورمال، لازم نعمل لهم ريزم كنترول، نديهم انتي اريزمك. لكسرة كارديا اذا الهارت على اليمين يعني وكده، او ممكن نورمال فاريانت ده الشخص يكون نورمال عادي. هنا خلينا نمشي سيستماتيك. انا طبعا مش حافظة الاي سي جيهات ديت فيها ايه اصلا. فده ريجولار، إذا بصينا على الريت 300 150 100 تقريبا. بصينا على البي ويف نورمال، الكيو ار اس نورمال ونارو. نبص هنا إذا شفنا الأكسس اللي قلنا عليه ليد 1 و AVF هم الاتنين بوزيتيف نورمال أكسس. أقول لكم على الهايبرتروفي هنا النورمال الاس ويف هنا أكبر صح في V1، وهنا الار ويف هي الاكبر في الفي 5. احنا بنبص على في 1 وفي 5، ناخد هنا الاس ويف اللي هي الكبيره، وناخد هنا الار ويف اللي هي الكبيره، بناخد الكبيره في كل واحد، وبعدين نعد هما كم مربع صغير. هنا تقريبا كم مربعين كبار، يعني 10 صغيرين وشويه 3 مربعات صغيره، ف13 تقريبا. هنا طيب 13 12 تقريبا زي كده شايفاهم. هنا الار مربع كبير مربع كبير مربع كبير 15 تقريبا، 13 15 28. المهم ان هو يكونوا اقل من 35. اذا اكتر من 35 هيكون هايبرتروفي. في ميني كرايتيرياز، يعني حاجات قد كده يحسبوا من كل ليد، ممكن يحسبوا منها قد ايه اللي هو الهايبرتروفي. دي اسهل طريقه والموست كومن اللي هي يوزد. انا هنا ما قلتش الاي سي جي ده فيه ايه اصلا. طيب هنا نورمال اكسس مفيش هايبرتروفي. اذا احنا ماشيين بالاي سي جي نشوف الويفز، قلنا البي والكيو ار اس وكده. هنا شويه لو امبليتيود بس عادي. هنا اذا ده الايزو الكتريكال لاين هيكون هنا في ST elevation و T wave inversion. هنا نفس الشيء ده، هنا في T wave inversion. هنا مفيش ST elevation. هنا في ST depression، هنا في ST depression. هنا برضو فهنا في ST depression في الانفيريور ليدز. هنا لانه ده ال QRS ديت نازله ال ST wave. هنا مش عارفه صراحه من هم مشخصينها ايه او لو مكتوب في النوتس، بس انا اللي شفته في ST depression في ديت الليدز. هنا في 2، هنا 2 ديت 2. ال AVF برضو في ST elevation كأنه هنا في الليد ده.
في الانتيريور ليدز ليد 1 وليد 2 بس ليد 1 وليد 2 بس يعني في تي ويف انفرجن. هنا طريقة مختلفة في حسابة الاكسس بس اسهل واحد للاكسس اللي هو زي ما قلت ليد 1. اذا شفنا هنا ليد 1 و اي في اف هما الاثنين بوزيتيف اذا ده نورمال اكسس. هنا نفس الشيء. هنا ده واضح ان ال QRS is wide. اذا حسبنا الريت 300 هنا 300 150 100 300 150 اقل من 100 كمان نورمال ريت في بي ويف. ده ال QRS is wide. T wave inversion هنا wide B QRS ال T wave inversion. هنا normal R progression. ده left bundle branch block لأنه wide QRS و normal rate يعني مش ventricular tachycardia. في هنا إذا شايفين ده ال M shaped ديت كأنه بيفيد. ال QRS كأنه بيفيد يعني مش واحد wave بس وده وايد. ال QRS في هنا دي هايبر اكيوت تي ويف او بيك تي ويف. ده ال QRS اللي هو طبعا الاس اكبر لانه قلنا هنا الاس اكبر هنا الاس اكبر. تبدا الار تكبر في ده الار بروجريشن نورمال يعني ده مش رايت باندل برانش بلوك لانه الرايت بيكون في هنا هنلاقي الار اكبر وهنلاقي حاجه اسمها ار اس ار داش هتيجي دلوقتي. فده ليفت باندل برانش بلوك. شايفين هنا ال V1 ال R ازاي كبيرة. المفروض انه لا ال S هي اللي بتكون كبيرة. فده من الديفرنشال قلنا طول R wave من posterior MI او لا right bundle branch block او right ventricular hypertrophy. بس هنا في شيء جدا مميز. هنا شايفين ديت ال R الصغيرة وبعدين R كبيرة تانية دي بنسميها R dash. بعدين هنا في T wave inversion. مش مهم اهم حاجة اللي هو ال R S اللي هو R ونزلت S ديت ال S و R معلش انا خرجت اساسا برا التسجيل. هنا نشوف هنا ديت ال R S R dash اللي هما التو يعني هنا R و S نزلت بعدين و R dash. نفس الشيء في ال V1 برضو. في ال V6 كمان بيقولوا لنا نشوف ال slurred S wave. شايفين ديت ال S wave شكلها غريب صح مش زي ال S wave العادية. هنا إذا حسبنا ال QRS ده كله من هنا من ال R وال S وال R dash هيكون تقريبا 5 مربعات is wide ونورمال. إذا بدأنا عادي systematic نحسب الريت اللي هو الريزم regular الريت مفيش تاكيكارديا. شفنا الويفز البي والكيو ار اس والتي. هنا التي شويه بيكت تي ويفز اذا احنا بنعلق على الويفز. اذا انا مكملتش الباندل برانش بلوك سوري البي ار انترفال نشوفها اذا prolonged first degree heart block بس كل بي وراها كيو ار اس. اذا هنا اساسا مفيش prolongation للبي ار انترفال. طيب بعدين كيو ار اس هنا نارو. فمش يعني مش الباندل برانش بلوك لازم كل الكيو ار اس يكونوا وايد. لا هنا في الانتيريور ليدز. طيب هنا نارو كيو ار اس وفي بي ويف هايبر اكيوت تي ويف او بيك تي ويف. طيب ده للهايبرتروفي. طب خلينا نكمل انا الباندل برانش بلوك لان كده خلاص الاي في بلوك سوري كده خلصنا. ده الباندل برانش بلوك اللي هو المهم فيه. الليفت باندل برانش بلوك جالنا في الاختبار اللي هو كان MI نيو اونست ليفت باندل برانش بلوك ما يعادل ستيمي في الMI. فاحنا عندنا الفيرست ديجري قلنا بس prolongation للبي ار انترفال. السكند ديجري 2 تايبس موبيتس 1 وموبيتس 2. موبيتس 1 جدا مميز انه هنا مش عارفه في السلايدات اللي هو successive prolongation of PR interval until dropped beat أو dropped QRS يعني في dropped QRS بس ال dropping اللي هو ال QRS ديت في قبلها successive prolongation لل PR interval. يعني ايه مثلا يعني ال PR مثلا تكون 6
6 مربعات صغيرة، بعدين 7 مربعات صغيرة، بعدين 8 مربعات صغيرة، بعدين مفيش QRS. يعني هنا الامبلسز قاعدة تعدي على الاي في نود، الاي في نود تأخرها شوية. ايه هي فكرة الاي في بلوك اصلا؟ الاي في نود هي اللي ما بتعديش الامبلسز كويس، ففي الفيرست ديجري انه هي بتتأخر ان هي تعديهم. في السكند ديجري تايب 1 اللي هو موبيتس 1 ان هي بتتأخر ان هي تعديهم، تتأخر زيادة وبعدين ما تعديش الامبلس خالص. ففي حاجة مميزة فيها، مش عارفة هنا فين السلايد، اللي هي طيب هنا second type 2. اذا وصلنا هنا على البي للكيو ار اس prolonged، هنا شايفين من البي للكيو ار اس كمان طولت بزيادة، وهنا طولت بزيادة. بعدين هنا البي مفيش وراها كيو ار اس خالص، راح الكيو ار اس. فاذا بصين اللي بعدها البي للكيو ار اس اللي هي البي ار انترفال، لو رجعتوا قبل الدروب شوفوا الفرق بينها، البي ار انترفال والبي ار انترفال هنا، يعني هنا ازاي طويلة وهنا ازاي قصيرة. ده طبعا ما بيحصلش في حاجة غير موبيتس 1، انه successive prolongation البي ار انترفال until drop beat. الموبيتس 2 يعني مختلف تماما عن موبيتس 1. هو في دروب بيت، ايوه شايفين هنا البي مفيش وراها كيو ار اس، هنا بي وراها كيو ار اس، هنا بي مفيش وراها كيو ار اس، بي كيو ار اس، بي مفيش وراها كيو ار اس، بي كيو ار اس، تي بي كيو ار اس، تي بي كيو ار اس، تي وكده وكمل. هنا في بي مفيش وراها كيو ار اس. طيب ايه هو المختلف عن ده؟ انه ممكن ما يكونش في prolongation للبي ار انترفال اصلا. بي ار انترفال از نورمال، يعني هنا اذا حسبنا عدد المربعات ممكن يكون اقل من 5 عادي، بس في دروب بيت صح، يعني واحدة تعدي واحدة متعديش، واحدة تعدي واحدة متعديش، هكذا واحدة تعدي. ففي ليها ريشيو، يا اما 2 to 1 او 3 to 1 او زي كده، فيها ريشيو عدد مثلا 2 impulses يعدوا واحدة متعديش، ومثلا 2 يعدوا واحدة متعديش زي كده. ففي ليها ريشيو، فهي مختلفة عن دي نهائيا. هتبصوا على البي ار انترفال هتلاقوها زي بعض فيهم كلهم. الكومبليت هارت بلوك or third degree heart block مفيش ولا امبلس بيعدي من الاي في نود. كل الامبلسز اللي طالعه من الاتريوم for the atrium، يعني الاتريوم contract by itself تبع الاس اي نود اللي هما البي ويفز، والفنتريكل contracts by its own تبعا للاكتوبيك فوكس في الفنتريكل، يا اما انها من الكوندكتنج سيستم فهيكون في نارو كيو ار اس، او من خارج الكوندكتنج سيستم فهيكون وايد كيو ار اس. فهيكون عندنا حاجة اسمها AV dissociation. AV dissociation atrium is contracted by itself والventricle is contracting by itself. هيكون في B wave من ال B لل B هيكون normal، اللي هو الانترفلز من ال B لل B هيكون ده أي degree، ده third degree. لاحظ دي بي ويف، دي تي بي كيو ار اس تي بي كيو ار اس تي. طيب ده third degree بي كيو ار اس تي. طيب ليه انا قلت ده third degree؟ اذا حاجة اللي هي اسمها AV dissociation يعني مفيش اي علاقة بين البي والكيو ار اس. طيب فاذا هنا بصينا ديت البي ويف جاي كده بعد الكيو ار اس، يعني ايش دخلها عمرها البي اصلا تيجي كده؟ البي المفروض تيجي بعدها كيو ار اس صح، دي محترمه، يعني مثلا بي وراها كيو ار اس وراها التي. هنا بي وشايفين بعدين الكيو ار اس بعدين التي، بعدين هنا جاي البي بعد التي، يعني اساسا ملهاش اي علاقه. البي ممكن تيجي قبل الكيو ار اس، جوه الكيو ار اس، ممكن ما نشوفهاش اصلا ان تكون جوه الكيو ار اس او بعده او داخله في التي او هنا. دي كلها بي ويفز، فمش محترمه زي هنا البي وراها كيو ار اس، وحتى المست في بي ومست كيو ار اس وبي كيو ار اس زي كده، لكن مفيش بي جايه داخله في الكيو ار اس ولا طالعه من بعده ولا كده. واذا ملاحظين كمان اللي هو البراديكارديا الريزم الريت جدا براديكارديا، عشان الفنتريكولار ريت تقريبا من 20 ل 40. طيب فبيكون البراديكارديا ده الشخص بيجي سينكوبال اتاكس، عاده يكون في الهيستوري لانه الاكتوبيك فوكس ديت ممكن شوت داون في اي لحظه، وده الشخص لوس هيز كونشسنس لو مرجعلوش الاكتوبيك فوكس ديت، ده الشخص هيموت خلاص، كاردياك ارست.
مفيش هنا عندنا different PR intervals. اذا بصينا على ال PR هنا مثلا ال P فين ال R اصلا؟ ممكن ما يكونش فيه PR interval اساسا. هنا ال PR interval شوفوا ازاي، هنا ال PR طويلة ازاي، هنا ال P بعدها ال R. طبعا هي ديت مش زي موبت سوان، لان موبت سوان ده فيه successive prolongation، يعني فيه علاقة. واذا بصينا اللي بعد ال QRS هنا ليه علاقة باللي قبله، ده صغيرة ال PR interval بالنسبة لديت الأطول. لكن هنا مفيش كده، لأنه هنا أساسا مفيش علاقة بين ال P وال R. كمان حاجة تانية،